بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة الأستاذ عبد الحق وفاق، القناة التربوية التعليمية والإبداعية المتجددة. أرحب بكم في درس جديد سنخصصه لتصحيح مادة اللغة العربية للامتحان الوطني الموحد للبكالوريا الدورة العادية اليونيو 2021 لمسلك الآداب ضمن شعبة الآداب والعلوم الإنسانية. أرجو أن يوفق الله الجميع في هذا الاستحقاق الوطني للبكالوريا، كما أرجو أن يفرح جميع التلاميذ والتلميذات بنجاحهم في مادة اللغة العربية وفي باقي المواد، وأن يظفروا بشهادة البكالوريا إن شاء الله تعالى للجميع. أرجو أن تشتركوا في القناة وأن تدعموا القناة حتى نواصل تقديم الدروس والفيديوهات إن شاء الله تعالى عبر الاشتراك وعبر التعليق وعبر تسجيل الإعجاب ونشر المحتوى مع المهتمين من الصديقات والأصدقاء. بإمكانكم متابعة الأستاذ عبد الحق وفاق على المواقع الإلكترونية التالية وعلى شبكات التواصل الاجتماعي. أذكر أننا في إطار إعداد لفيديوهات أخرى ولتصحيح اللغة العربية بالنسبة لمسلك العلوم الإنسانية، وتصحيح مكون المؤلفات بالنسبة لمسلك الآداب ومسلك العلوم الإنسانية إن شاء الله في وقت قريب جدا. إذن ننتقل إلى نص موضوع الامتحان الوطني. إذن هو عبارة عن نص تطبيقي ضمن جنس القصة القصيرة جدا، ونص كما تابعتم هو نص بعنوان فريد، وهو فريد هنا اسم للشخصية من الشخصيات القصة وهو الشخصية الرئيسة. هذا النص إذن هو يقع في صفحة ونصف تقريبا للأديبة والقاصة السورية هيفاء بيطار. هي قاصة وأديبة سورية معاصرة، من أعمالها موت البجعة وامرأة من هذا العصر. إذن نتأمل الأسئلة التي جاءت مرفقة للنص. اكتب موضوعا إنشائيا متكاملا تحلل فيه هذا النص مستطبرا مكتسباتك المعرفية والمنهجية واللغوية، مسترشدا بما يلي. هذا الأمر ليس جديد، بمعنى هذه الخطوات سبق وأن اعتدتم عليها في إطار الفروض المراقبة المستمرة. تؤطر النص ضمن السياق الأدبي لتطور فن القصة وصياغة فرضية للقراءة كما تعودتم على ذلك سابقا. إذن بعد ذلك تلخيص المتن الحكائي للقصة، بمعنى أنك تضع ملخص للأحداث بشكل مبسط في 5 أسطر أو 6 أو غير ذلك. تقطيع النص إلى متوالياته السردية ومقاطعه باستثمار خطاطته السردية، يعني وضعية البداية ووضعية الوسط ووضعية النهاية. ثم رصد خصائص النص الفنية الآتية. ملي كنقولوا الخصائص الفنية للنص، هناك الأسلوب، هناك الحوار، هناك الرؤية السردية، هناك الشخصيات إلى غير ذلك معناه. ولكن هنا طلب منا فقط رصد الخصائص التي تتعلق بالحالة النفسية للشخصية الرئيسة في القصة وهي شخصية فريد، ثم الرؤية السردية. إذن من الأفضل أن نكتفي بالإجابة على العنصرين المتعلقين بالحالة النفسية للشخصية الرئيسة وبالرؤية السردية. ثم أخيرا صياغة خلاصة تركيبية تتضمن استثمار نتائج التحليل، بيان مقصدية الأحداث ورهان القصة، ثم إبداء الرأي الشخصي في مدى تمثيل هذا النص القصصي لجنس القصة القصيرة. إذن هذا عبارة عن الأسئلة المقترحة أو عبارة عن الأسئلة المرفقة بالنص موضوع الامتحان الوطني. لا داعي لقراءة النص لأنه سبق وأن قرأتم النص وأجبتم عن الأسئلة. الآن أترككم مع الإجابة عن الأسئلة وتقديم أجوبة مقترحة لهذه الأسئلة، وأتمنى أن تكونوا قد أجبتم بالطريقة الصحيحة. إذن
وهنا اكتب موضوعا إنشائيا متكاملا تحلل في هذا النص مستثمرا مكتسباتك المعرفية واللغوية ومسترشدا بما يلي: أن تؤطر النص ضمن السياق الأدبي لتطور فن القصة وصياغة فرضية القراءة. إذن هنا يمكن أن تشير إلى المقدمة أو التأطير العام ككل، وهو التعريف بالقصة والخصائص والرواد وصياغة الفرضية وطرح الإشكاليات. إذن هذا نموذج. يعتبر فن القصة القصيرة حلقة وسطى بين الأقصوصة وبين الرواية، يطلق عليها تارة الرواية القصيرة. ظهر فن القصة في الأدب العربي متأثرا بالأصول العربية لفن المقامات وفن الخبر والحكايات، كذلك الاحتكاك بالآداب الغربية في منتصف القرن التاسع عشر. فن القصة في الأدب العربي عرف ازدهارا ملموسا نتيجة تحولات ثقافية اجتماعية وحضارية كان يعرفها المجتمع العربي، تتمثل أساسا في ظهور المدن الكبرى، شيوع الصحافة، والترجمة القصصية من الآداب الأجنبية. ومن المقومات الفنية والأدبية لجنس القصة القصيرة الحبكة، وهي أحداث القصة وهي تتدرج بشكل مترابط ومتسلسل. الشخصيات وهي كائنات من ورق يرسم القاص ملامحها وصفاتها وأساليبها في العيش والحياة، ثم الزمان والمكان حيث يستلهمهما القاص لتقريب القصة من القارئ والإيهام بواقعية الأحداث والرؤية السردية كطريقة لسرد العمل القصري وتقديم الأحداث. من أبرز القصاصين العرب محمود تيمور، يحيى حقي، عبد الرحمن منيف، حنا ميناه، عبد الكريم غلاب، عبد المجيد بن جلون، مبارك ربيع، وغير ذلك من الأسماء في الوطن العربي وفي المغرب التي تعتبر على رأس رواد فن القصة القصيرة. ثم هيفاء بيطار صاحبة النص قيد التحليل. انطلاقا هنا نقوم بصياغة الفرضية. انطلاقا من عنوان القصة فريد الذي يشير إلى اسم رجل وهو شخصية من شخصيات القصة، ومن الممكن أن يكون بطل أحداثها. وبداية النص التي تشير إلى استهلال الأحداث وركوب فريد الحافلة تأهبا للسفر في أحوال جوية رديئة. نفترض أن تصور القصة أحداث هذا السفر والبواعث التي دعت إليه بمعنى الأسباب. هذه الصياغة لفرضية ممكن أن تشير إليها بطريقة أخرى. هذا نقوم بطرح الإشكاليات. فما موضوع القصة العام؟ ما أبرز مقوماتها الفنية؟ ثم ما هي الرسائل التي تنقلها القصة إلى المتلقي؟ وهل استطاعت أن تستحضر آليات الكتابة القصصية المعاصرة؟ إذن هنا يتعلق الأمر بالتأطير العام وتمنح له نقطتان. إذن هنا المطلوب منا أن نلخص المتن الحكائي للقصة، بمعنى أن نوضع واحد الملخص للقصة. ترصد القصة معاناة فريد النفسية عقب إحالته على التقاعد، الفترة التي عاش فيها آلاما نفسية لم يستطع تحملها، بالإضافة إلى الأوضاع الأسرية والاجتماعية التي عمقت من حجم معاناة فريد، مما دفعه إلى السفر والتنقل من مدينة إلى أخرى بحثا عن دفء بشري ينسيه وحدته ومعاناته. حيث سيلتقي فريد عند عودته إلى اللاذقية، هنا اسم مدينة سوريا، رجلا هو الآخر يتحايل على السفر لينسى وحدته وعزلته، فتعرفا إلى بعضهما في لحظة شعر فيها فريد أنه يستعيد لأول مرة بشاشته وبسمته التي كان يفتقدها منذ مدة. إذن هنا يتعلق الأمر هنا بتلخيص المتن الحكائي للقصة. ننتقل إلى تقطيع النص إلى متواليات ومقاطع سردية. إذن هنا ينبغي أن نستثمر عناصر الخطط السردية: البداية، الوسط، والنهاية. ونحن نتتبع تسلسل المتواليات السردية لأحداث القصة. يمكننا أن نميز بين الأحداث التي تمثل عناصر الخطط السردية من خلال وضعية البداية، وضعية الوسط، ووضعية النهاية. إذن وضعية البداية: قرار فريد السفر في الحافلة إلى دمشق مدينة سورية رغم سوء الأحوال الجوية
بسبب تساقط الثلوج في مدينة حمص. هنا مدينة سورية وليست حمص. وضعية الوسط: انطلاق الحافلة متوجهة إلى دمشق رغم رداءة الأحوال الجوية، وشعور فريد بنوع من الدفء والمؤانسة وهو يتأمل أوجه المسافرين، متذكرا أطوارا من الوحدة التي كان يقاسيها منذ إحالته على التقاعد. ثم عودة فريد إلى اللاذقية ممتنا لطقوس السفر التي تعودها بالانتقال من مدينة إلى أخرى. وضعية النهاية: عند عودة فريد إلى اللاذقية يتعرف إلى رجل يماثله في السن، باح إليه بأسرار يشتركان في أدق تفاصيلها، لأن الرجل هو الآخر كان يقصد التنقل قصد الترويح عن نفسه وقصد تعرف إلى أصدقاء يخرجونه من عزلته وغير ذلك. فدعاه فريد إلى بيته وهو يحس بلهفة وبشاشة تغمر قلبه وتنسيه ما كان يعانيه من غربة ووحدة وعزلة. رصد خصائص النص الفنية. إذن هنا المطلوب أن نحدد الحالة النفسية للشخصية الرئيسة في القصة وهي شخصية فريد. ثم الرؤية السردية. من مقومات النص القصصي الفنية والأدبية توظيف السارد لمجموعة من التقنيات السردية كالشخصيات التي تعد فاعلة في تطور الأحداث وتواليها. من أبرز الشخصيات فريد الذي يعد شخصية رئيسة في القصة. استطاعت القاصة أو الكاتبة أن ترسم ملامحه النفسية التي تتميز بالشعور بالوحدة والعزلة والاغتراب نتيجة التفكك الأسري والاجتماعي الذي يعيشه، إضافة إلى حجم الفراغ الذي أصبح يحسه بعد إحالته على التقاعد. أما على مستوى الرؤية السردية فقد وظفت القاصة الرؤية من الخلف، إذ بدت عالمة بالمكون النفسي للشخصية الرئيسة وما يشغل بالها خلال تنقلها من مدينة إلى أخرى. إذن الرؤية من الخلف تتميز بأن السارد أكبر من الشخصية، يعرف تخميناتها، يعرف أحوالها النفسية، يعرف في ماذا تفكر إلى غير ذلك، وهو ما لاحظناه من خلال طريقة السرد الخاصة للأحداث. ثم أخيرا صياغة خلاصة تركيبية لنتائج التحليل واستثمار هذه الخلاصة لبيان رهان النص وإبداء الرأي الشخصي في مدى تمثيله لخصائص فن القصة. إذن هنا نلخص الأحداث بشكل موجز ومختصر وبالأسلوب الشخصي. كيف استطاع هنا شخصية فريد أن تتحايل على الوحدة وعلى العزلة التي كان يقاسيها بقراره التنقل من مدينة إلى أخرى على متن الحافلة حتى يستطيع التعرف إلى صديق ينسيه وحدته ويشارك معه بعض جوانب حياته حتى يتغلب عن العزلة التي كان يعيشها. للقصة رهانات ومقاصد وغايات، منها أنها تسلط الضوء على هذه الفئة من العمال الذين يحالون على التقاعد وكيف يواجهون شبح الفراغ، شبح المنزل، وكيف تتغير أحوالهم لأنهم يصبحون حبيسي المنزل. ثم ما حجم المعاناة النفسية والاجتماعية التي يدخلون فيها لأنهم لم يتعودوا أجواء المنزل وأجواء الفراغ وغير ذلك. ثم أخيرا نبدي الرأي الشخصي فيما مدى تمثيل النص لخصائص فن القصة. هل استطاعت القاصة هنا أن تستحضر حقيقة المقومات الفنية والجمالية لفن القصة، أم أنها جربت آليات جديدة، أو أنها لم تستحضر المكونات اللازمة لفن القصة؟ وهناك يكون واحد الرأي الشخصي معلل وفيه بعض الحجج والأدلة أو غير ذلك. إذن هذا يتعلق بمكون النصوص. أرجو أن تكون الأجوبة قريبة جدا من المقترحة، كما أن الذي قدمت اجتهاد شخصي ليس إلا وليس جوابا مثاليا، لكنه على سبيل الاستئناس يمكن أن يوضح لكم بعض
الثغرات أو بعض الجوانب المضيئة التي أشرتم إليها من خلال التحليل. عبد الحق وفاق يقول لكم إلى اللقاء في درس آخر إن شاء الله تعالى، ولا تنسوا تسجيل الإعجاب بالقناة والاشتراك والدعم المتواصل للقناة، وإلى اللقاء.